لا تعتمد على أحد واصمد إلى الله الصمد. لا تعتمد على أحد واصمد إلى الله الصمد، فمنه يأتيك المدد ما قط للمضطر رد. وكم غني عنك صد وفي التخفي منك جد. لا ترجو شيئا من أحد والجأ إلى الله الأحد. قد اهتدى وقد رشد من للكريم قد قصد. طوبى لعبد قد سجد ولاذ بالركن الأشد. ولم يمد أي يد مهما يكن إلى أحد. ولم يمد أي يد مهما يكن إلى أحد. إياك أعني يا ابن آدم فاستمع. إياك أعني يا ابن آدم فاستمع، ودع الركون إلى الحياة فتنتفع. لو كان عمرك 1000 حول كامل لم تذهب الأيام حتى تنقطع. فاجعل لنفسك عدة للقاء من لو قد أتاك رسوله لم تمتنع. شغل الخلائق بالحياة وأغفلوا زمنا حوادثه عليهم تقترع. ذهبت بنا الدنيا فكيف تغرنا، أم كيف تخدع من تشاء فينخدع. والمرء يوطنها ويعلم أنه عنها إلى وطن سواها منقلع. لم تقبل الدنيا على أحد بزينتها فمل من الحياة ولا شبع. يا أيها المرء المضيع دينه إحراز دينك خير شيء تصطنع. والله أرحم بالفتى من نفسه فاعمل فما كلفت ما لم تستطع. والحق أفضل ما قصدت سبيله والله أكرم من تزور وتنتجع. فامهد لنفسك صالحا تجزى به وانظر لنفسك أي أمر تتبع. واجعل صديقك من وفى لصديقه واجعل رفيقك حين تنزل من يرع. وامنع فؤادك أن يميل بك الهوى واشدد يديك بحبل دينك واتزع. واعلم بأن جميع ما قدمته عند الإله موفر لك لم يضع. ولئن طمعت لتصرعن فلا تكن طمعا فإن الحر عبد ما طمع. إنا لنلقى المرء تشره نفسه فيضيق عنه كل أمر متسع. والمرء يمنع ما لديه ويبتغي ما عند صاحبه ويغضب إن منع. ما ضر من جعل التراب فراشه ألا ينام على الحرير إذا قنع. ألا ينام على الحرير إذا قنع.